بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. وله ما في السماء أفغير الله تتقون وقال الله لا تتخذوا إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون. وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا
ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون ليكفروا بما فتمتعوا فسوف تعلمون فسوف تعلمون ويجعلون لله البنات سبحانه
ألا ساء ما يحكم
للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء you